بتاريخ 29/7 وبلغنا عن وجود جثتين في منزل عربي في محلة حوش نصري بالغوطة الشرقية. توجهنا على متن عدة دوريات إلى المكان مصطحبين معنا عناصر فنية من قسم الأدلة الجنائية. ولد وصولنا إلى المكان ومعاينته وإجراء الخبرة الفنية اللازمة. تبين أن المقدورة الأولى في العقد الثالث من العمر، وأن ابنتها عمرها حوالي 5 سنوات قد تعرضتا للضرب بالمبرح والعنيف بواسطة أداة صلبة على الرأس. من خلال التحري وجمع المعلومات توصلنا إلى الاشتباه بشخص وهو جار ومنزله ملاصق لمنزل المقدورتين. تم إحضاره إلى مركز الفرع، ومن خلال التحقيق معه اعترف بإقدامه على قتل المقدورتين دعاء وماسة. أنا هيثم الصبح شي الساعة 6:30 فتت على البيت لعند جارتنا دعاء ساكنة عنا بجنبنا بالبيت. فتت أول مرة، وصلت قبل الباب بشوي، طلعت عليها لقيتها نايمة هي وبناتها. رديت طلعت شي 10 دقايق ربع ساعة، رجعت كانت بإيدي بورية. فتت وصلت لعند الباب، واقف عند الباب عم تطلع هيك، بدي ارجع عم دقت ايدي بالباب. قام فاقت طلعت فيني هيك من تحت الناموسية وقربت لعندي. قام ضربتها بالبورية، سمعتها ساوت. قام طلعت هيك، كان في بنتها بجنب منا. فاقت بنتها عم تفرك عيونها هيك، قام سويت لها هيك بالبورية وطلعت من قفل الحيط. تميت طالع، خبيتها بين حشات ورحت على البيت. شربت كاس شاي، دخنت سكارة وسطحت بالبيت. ما عرفوا بالجريمة أهلي خبروني ونزلت فورا، وقضاء الله وقدره والحمد لله. ونتمنى من الدولة والمعنيين رجعوا لي حقي، وإن شاء الله إنه بنكفي وبنحافظ على البنت اليتيمة وبنربيها. أنا باسمي وباسم عشائر الغوطة الشرقية نستنكر مثل هذه الجريمة النكراء اللي حصلت بتاريخ المنطقة، كونها هي الجريمة الأولى وبإذن الله راح تكون الأخيرة على مستوى المنطقة. نستنكر هيك جرم إنه يكون موجود، فنطالب من القضاء المختص القصاص والحكم العادل بحقه، كونه أسفك 3 أرواح وليس روح أنثى. أسفك الأم وطفلة جنينة ببطنها، طفلة بريئة عمرها 4 سنوات. بنشكر فرق الأمن الجنائي، بنشكر الشهادات المختصة المعنية. تم تنظيم الضبط اللازم، وسيتم إحالة الموقوف إلى القضاء لينال جزاؤه العادل. نتوجه بشكل جزيل إلى أهالي حوش نصري للمساعدة التي قدموها لنا، والتي أثمرت في المساعدة في اكتشاف الجريمة. نهيب بالأخوة المواطنين أن فرق الأمن الجنائي بريف دمشق على أتم الاستعداد لتلقي البلاغات والشكاوي على مدار الساعة، تجسيدا لشعار الشرطة في خدمة الشعب.